كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم أفمن هذا الذي هو جند لكم يرزقكم من دون الرحمن ثم